هذه التجميعة أفضل صفقة قمت بها من يوم ما فتحت القناة. اشتريتها $140، سعر رخيص جدا. الأمر الصادم، قطع قوية جدا بالمقارنة بسعرها. في هذا المقطع سنكتشف قطع التجميعة قطعة وأيضا سنجرب أدائها مع مجموعة من الألعاب. وصلتني بهذا الشكل، اشتريتها من ماركت بليس محليا بدون تأخيرات كثيرة. خلونا نكتشف قطع التجميعة. وكالعادة البداية بالمعالج i7 من الجيل الثالث أو 3770. صدر هذا الشيء في سنة 2012 بسعر $280، لكن ممكن تشتريه حاليا بسهولة بحوالي 20 أو $30. يأتي بأربع أنوية 8 مسارات 22 نانومتر، معمارية ايفي بريدج الشهيرة، 8 ميجا بايت الثري كاش. يستهلك هذا الأخ حوالي 77 واط، رقم قليل نسبيا. لذلك نجد أنه مرفوق بتبريد ستوك من انتل. يعتبر هذا المبرد كافي على الورق، لكن من الممكن أن يصل الاستهلاك في هذا المعالج إلى أكثر من 90 واط في بعض السيناريوهات، لذلك لا يعتبر هذا المبرد خيار موفق أبدا. ورغم أن مواصفات المعالج تبدو محترمة نوعا ما وشبيهة بمواصفات معالجات اقتصادية مشهورة، إلا أن هذا المعالج يعتبر ضعيف حاليا، ولكن في نفس الوقت يبقى معالج محترم ويمكن استخدامه في حالات كثيرة بدون أي مشاكل. ثانيا، البورد لا تحتوي على أي شيء مميز. H61 من انيجما بأصغر حجم ممكن أو ميني ITX، نظام توصيل طاقة جدا متواضع، 4 منافذ ساطع، منفذين للرامات، 6 وصلات USB قديمة. وللأمانة قدرات هذه البورد جدا محدودة، كانت مرفوقة بقطعتين رام DDR3 بحجم 16 جيجا. لا أعرف بالضبط كم ترددها لأني لم أجربها بعد، السبب في ذلك أنها بدون ستيكر. أما التخزين لدينا SSD ساتا 120 جيجا من أداتا. أكيد في هذه الحالة نحتاج إلى إضافة هارد ميكانيكي. قد يبدو لك حتى الآن أن مواصفات تجميعة جدا متواضعة وضعيفة، كيف تقول أنها أفضل صفقة في تاريخ القناة؟ السر في ذلك هو كارت الشاشة، لأني وجدت في أحشاء التجميعة واحد من الكروت الأسطورية GTX 980 Ti. واو، صراحة أمر ممتاز جدا. في البداية لم أصدق الأمر، لكن تأكدت من الأمر وفعلا كان كارت ال90 Ti. وللعلم سعر هذا الكارت فقط يكلف حوالي $100 وتقريبا يعطي نفس قوة الكروت التالية. هذا الصديق كان أقوى كارت شاشة في العالم لسنة 2015، كان سعره وقتها حوالي $700. فيه ذاكرة محترمة بحجم 6 جيجا. كان أول محاولة جدية من انفيديا لتشغيل دقة ال 4K. يشبه كثيرا نسخ الجيمنج اكس، لكنه يسمى MSI جيمنج فقط. تبريد هذه النسخة ممتاز وأيضا شكلها جميل جدا. وجود هذا الكارت غير المعادلة تماما وجعل هذه التجميعة صفقة ممتازة جدا. أما الباور أيضا كان جيد، 650 واط من ثيرمال تيك. الجيد أنه يعطي أكثر من 500 واط على خط 12 فولت. هذا يعني أنه سيكون كافي بالراحة لهذا النظام. سعر هذا الباور ممكن يكون حوالي $30 في سوق المستعمل. وأخيرا كيس أو صندوق تجميعة من سبريت اوف جيمر. واضح أنه موديل قديم نوعا ما، لكن عملي، مساحته مناسبة أيضا وتتسع حتى لأضخم الكروت. يحتوي على مروحتين بحجم 100 ملم، واحدة في الأمام والأخرى في الخلف. أيضا نستطيع تركيب مبرد مائي في الأعلى. بشكل عام وجدت نفسي راضي لأني دفعت $140 فقط، وبدون شك تكلفة هذه التجميعة أعلى بكثير. أما الآن خلونا مع الدسم أو بعض التجارب. لكن قبل ذلك يجب التنويه إلى نقطة مهمة. هذا النظام يسبب عنق زجاجة ملحوظ جدا، لأن الكارت أقوى بكثير من المعالج. على 1080p سيكون هناك عجز في الأداء بمقدار 30 إلى 40%. ولحل هذه الأحجية جربت الألعاب على دقة ممتازة 2560 ضرب 1080. يعتبر هذا الريزولوشن بين ريزولوشن 1080p وريزولوشن 2K. بالمناسبة سأنزل مقطع قريبا عن هذه الشاشة، لأنها تعتبر واحدة من أفضل شاشات الالترا وايد الاقتصادية حاليا. وأكيد لن أحتاج إلى إخباركم أنه كلما زاد الضغط على الكارت خف أكثر عن المعالج، لذلك يعتبر استخدام الدقات العالية حل فعال للتخلص من عنق الزجاجة. في الحقيقة لا يعتبر تخلص، لكن على الأقل يستغل طاقة الكارت المهدورة. سينابنش R23 على السنجل كور أو النواة الواحدة حقق المعالج حوالي 800 نقطة، بينما على الأنوية المتعددة كان قريب من 3600. لكن درجات الحرارة كانت مرتفعة بحيث وصلت إلى 90 مئوية، أمر سيء وهذا بسبب المبرد الضعيف نسبيا. أما على فيرمورك أو اختبار كرت الشاشة وصلت الحرارة إلى 78 درجة، لكن مع دوران مراوح منخفض بدون أي ضجيج يذكر، أمر طبيعي لأن استهلاك الطاقة كان قريب من 300 واط. تفاجأت من استهلاك الطاقة، كنت أعتقد أن هذا الشيء يستهلك من 150 إلى 200 واط فقط. Shadow of the Tomb Raider 1080p Ultra Wide والإعدادات على هاي سيتنج. ورغم أننا في وضع البنش مارك الداخلي للعبة لمعروف أنه متطلب أكثر، حققنا 60 إطار بجدارة. علما أني أسجل بشادو بلاي حاليا أكيد يضعف الأداء قليلا، خصوصا في كروت انفيديا القديمة وبالذات كروت ماكسويل أو سلسلة 900. ال1% لو كان عند الثلاثينيات، لكن تبقى تجربة ممتازة جدا وبداية موفقة. جراند 5 1080p Ultra Wide أقصى إعدادات أو فاري هاي سيتنج. متوسط إطارات كان عند حاجز
حاجز 80 إطار. رغم أن اللعبة قديمة إلا أن الأرقام جيدة بالنسبة لهاي سيتنج ألترا وايد، ولكن لاحظوا استخدام كرت شاشة تقريبا عند السبعينيات، أي أننا فقدنا حوالي 30% من قوة البطاقة. لو كان لدي معالج أفضل بسهولة سنحقق أكثر من 100 إطار، لكن كما يقول المتنبي تمشي الرياح بما لا تشتهي السفن. مترو إكسيدوس وكالعادة 1080p ألترا وايد هاي سيتنج، لكن انفيديا هير وركس أوف وأيضا تسليشن أوف. صراحة صدمت من النتائج، أكثر من 100 إطار في بعض المناطق. بالنسبة لتجميعة كاملة ب $140 يعتبر شيء خيالي بكل ما تحمله الكلمة من معنى. ورغم أن الإطارات تنخفض كثيرا في خرائط أخرى من اللعبة، إلا أن أداء الجهاز كان جدا بطل. إلدر رينج 1080p ماكس سيتنج أو أقصى إعدادات، إطارات مقبولة نوعا ما بحيث كانت عند الأربعينيات، إلا أن ال1% لو كان منخفض وشعرت أنه أثر على التجربة قليلا. ورغم أننا تمكنا من تأديب الفارس الذهبي أو تري سنتينا بالمستوى الأول من اللعبة، ما رأيكم أن نفتح قناة جيمنج نختم فيها بعض الألعاب الأسطورية؟ لكن مجددا لاحظوا استخدام كرت شاشة 50%. رغم ذلك فشلنا في تحقيق 60 إطار، وذلك بسبب المعالج أو عنق الزجاجة. الكرت قادر على إعطاء إطارات أكثر، لكن المعالج وصل إلى الحد الأقصى. لاحظوا جيدا حتى إذا خفضت الجرافيكس إلى لو سيتنج سنحقق نفس الإطارات، وبالتالي أفضل حل في هذه الحالة واللعب على أقصى إعدادات أو أقصى ريزولوشن لكي نستفيد من الأداء المهدور لكرت الشاشة. فورزا هورايزن 5 1080p ألترا وايد بالتأكيد مع هاي سيتنج، ومع ذلك أداء ممتاز حوالي 70 إطار. حتى ال1% لو كان جيد، والأجمل استخدام كرت الشاشة العالي. وأعيد مرة أخرى بالنسبة ل $140 تعتبر صفقة ممتازة جدا. باتلفيلد 1 لعبة قديمة من عمر الجهاز تقريبا نفس الإعدادات السابقة، ومرة أخرى أداء محترم بالنسبة لسعر الجهاز مع تجربة سلسة ومقبولة. حسنا، أعرف أني لم أجرب ألعاب كثيرة، لكن إليكم بعض النتائج الأخرى، لكن هذه المرة لم أجربها بنفسي وإنما مأخوذة من مصادر أخرى. سايبر بانك 2077 1080p أكيد ألترا وايد، الإعدادات خليط ما بين ميديوم ولو سيتنج، إطارات في الخمسينيات، لكن أتوقع وجود 1% لو منخفض. ويتشر 3 النسخة القديمة 1080p أقصى إعدادات، يمكن للجهاز رندرة أكثر من 70 إطار بسهولة. ريد ريدمشن 2 1080p مع إعدادات في وضع بالانس، أي خليط ما بين ميديوم هاي ولو سيتنج، ومع ذلك إطارات في الخمسينيات. سي اس جو يمكن لهذا الجهاز أن يحقق 100 إطار، تجربة مش الأفضل بالنسبة للعبة اي سبورت، لكن تبقى قابلة للعب، خصوصا عندما نذكر أن سعر الجهاز $140. لو كان المعالج أفضل لحققنا نتائج أعلى بكثير، لكن للأسف المنصة مغلقة وغير قابلة للتطوير أبدا. حتى في حال تغيير المنصة ستبقى هذه التجميعة رخيصة، يمكن إضافة بورد ب 450 بحوالي $50 زائد معالج رايزن 5 3600 أيضا يكلف حوالي $50. بهذا ستكون تكلفة التجميعة حوالي $240. سيكون أدائها أقوى بكثير، وأيضا ستوفر بعض القطع المجانية أو يمكن بيعها لتقليل التكلفة. في الختام أوجه رسالة شكر إلى المنتسبين في القناة. إذا ترغب في الانضمام إلى المنتسبين سأترك الرابط في صندوق الوصف. أيضا لا تنسى التعليق لأن هذا يساعد على انتشار الفيديو. إذا ترغب أن أرفع الفيديو القادم بأسرع وقت ممكن علق بتم لأعرف أنك أحد الأوفياء للقناة. كان معكم صديقكم مفتاح، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.